للسهرية خبزة فاكهة بنينة وخفيفة ومن غير زبدة وناجحة 100%. يلا تبعوني. نحطوا 8 عظمات عليهم 80 جرام سكر وشوية vanille ونركضوا لين يتضاعف الحجم وتبياض. بعد نزيدوا 300 جرام فاكهة محمرة ومرحية، وانا هوني حطيت بفريوة ولوز. نغربلوا 60 جرام فرينة ونزيدوا نغربلوا 10 جرامات خميرة مرطبات ونخلطوا بالسياسة. نصبوا الخليط على طبق diamètre 25 مدهون بالزبدة وندخلوها لل four 180 درجة مدة 30 دقيقة. لل sirop نحطوا 250 جرام سكر عليهم 150 مليلتر ماء وشوية قارص، وكي بقبق نحسبوا له 7 دقائق ونصبوا شوية ماء ورد ونطفيو عليه الغاز. بعد دوب ما خرجوها من ال four نصبوا عليها الشحور بارد ونقبوها شوية باش تشرب مليح. بعد تزينوا كما تحبوا، وهكا نكونوا تحصلنا على خبزة فاكهة بنينة وتعمل الكيف. وما تنسوش تجربوها وتعطيوني رايكم في commentaire وشهية طيبة.